déterminer la structure linéaire d'un ose à partir des données suivantes. Ces ose est apparenté de là à la déglycéraldéhyde. هذه الأولى. En milieu acide et à chaud, il donne une couleur. شوف اشرف نقص هذه قرا الاخرى. الثانية. الثالثه. peut-être. الأخرانية كاع. قرا الثالثه. Il peut être obtenu par un synthèse chimique à partir d'un tétrose. Voilà. Il peut être obtenu par une synthèse chimique à partir d'un tétrose qui est réduit par la bourrure de sodium dans un produit optiquement inactif. Donc inactif donc تكون الثانية. inactif. Donc يكون عنده un élément de symétrie. Un déglycéraldéhyde قلنا هو le simple ose اللي كيتكون من 3 ديال les atomes de carbone. وقلنا عندنا هنا لا سيري دي ديغليسيرالديد دونك لو او اش غادي يكون عندنا في اليمين. الا مشينا لهذا سان ديغليسيرالديد هذا دونك او اش غيكون عندنا هنا في اليمين. راه خنا هذيك الثانيه قلنا ما غنقراوهاش دابا نقراوها من بعد. دابا نمشيو للثانيه. الثالثه il peut être obtenu par synthèse chimique à partir de tétrose qui est réduit par le borure de sodium ou NaBH4 dans un produit optiquement inactif. Un produit donc هو un tétrose donc دابا فيه تزاد une atome de carbone. قلنا ديك l'atome de carbone اللي تنزيدو par la synthèse de Killian et Fischer تنزيدو هنا من وراء هاد la fonction aldéhyde. alors دابا هذاك الكربون اللي غنزيدو هنا غيبقى لنا المشكل واش غادي نبوزيسيونيو هذاك لو اش ديالو على اليمين ولا اليسار. واش غيكون لو اش ديالو بحال هذا ولا العكس يكون هنا لو او اش. غيكون على اليمين. غنزيدو واحد السي. داك لو او اش ديالو واش غيكون هنا غيكون على هذا الشكل او اش اش ولا يكون سي اش عاد هنا او اش. وقال غيكون على اليمين اللي كتفهم. ولكن علاش غادي يكون على اليمين وعلاش فوالا حيت كاين في الاول سيتوزي ابارونتي على ديغليسيرالديد دي. لا شوف الديغليسيرالديد حنا ما كنتيش كتحضر معنا السي كنتي كتحضر معنا تعرف علاش كنقولوا الديغليسيرالديد وكنقولوا على هاد لو او اش اللي كيكون في الاولاني الديرني من الاخر. هادشي علاش كنقولوا دي. الا كان هذا على اليمين تنسميوه دي، الا كان هنا على اليسار تنسميوه ال. الوغ علاش هذا شكون اللي غيحكم لنا فيه؟ غيحكم لنا هو قال لك réduit par le borure de sodium dans un produit optiquement inactif. اول حاجه la réduction par le NaBH4 اش تحول لنا لا فونكسيون aldéhyde كتعود على الشكل CH2OH. هذه اول حاجه لا ريدكسيون. دونك الفوق هنا غيعود عندنا CH2OH هاد وقال لك سي تيتروز دونك غنزيدو هنا انا اتوم دو كربون. هاد لو OH شكون اللي غيتحكم لنا في هاد لو OH؟ هاد المره غيتحكم لنا فيها الاخر دوني في التمرين اللي كتقول دون ان برودوي اوبتيكمون اناكتيف. الا كان ان برودوي اوبتيكمون اناكتيف دونك يقدر يكون عنده ان سونتر دو سيميتري او بيان ان اكس دو سيميتري. يكون عنده ان اليمون دو سيميتري اون جينيرال. دونك باش يكون عنده اليمون دو سيميتري قلنا هنا غتكون عندنا سي اش 2 او اش لتحت سي اش 2 او اش هنا او اش دونك حتى الفوق او اش باش يكون هذا هو لاكس دو سيميتري. مفهوم؟ فوالا مزيانه دابا. الوغ دابا ندوزو للمعطى الاخر اللي كيقول لك او ميليو اسيد اي ا شو il donne une coloration verte avec l'orcinol et une coloration négative avec le résorcinol. اول حاجه غنعطيكم هادو تسجلوهم في شي ورقه اللي كانت لكم. ولا رياكسيون اللي كيدخل فيها l'orcinol تتسمى لا رياكسيون دو بيول. كتبوها. هاد لا رياكسيون دو بيول ديال الاورسينول كتاتاكي لي بنتوز كاع لي اوز اللي عندهم 5 ديال لي اتوم دو كربون. الا كان اوز عنده 5 ديال لي اتوم دو كربون
Donc, la coloration اللي كتعطيني une coloration verte. Donc, la réaction positive. صافي؟ هو هادشي اللي عندي أنا هنا. قال لك au milieu acide et à chaud, il donne une coloration verte avec l'oxygène. Donc, عندي un pentose في 5 ديال les atomes de carbone. حنا كنا قبيله وقفنا هنا عنده 4 قلنا عنده يكون عنده تيتروز 4 ديال لي زاتوم دو كاربون. دونك دابا تزادت عندنا واحد المعطى اخر وقال لنا انه راه فيه 5 ديال لي زاتوم دو كاربون. دابا نمشيو ان كولوراسيون نيجاتيف كيعطينا واحد كولوراسيون نيجاتيف افيك لو ريزورسينول. ريزورسينول لا رياكسيون ديال ريزورسينول كتسمى لا رياكسيون دو سيليفانوف. سيليفانوف اس او اكسون ال اي في ا ان او 2 اف سيليفانوف. هاد الريزورسينول امتى تيرياجي الى الاسيتوز. تيرياجي الى الاسيتوز كيعطينا واحد كولوراسيون روج كنقولوا ان الرياكسيون بوزيتيف. ولكن في هاد الحاله عندنا حنا رياكسيون افيك لو ريزورسينول نيجاتيف. دونك راه ما لقاش سيتوز. الا ما لقاش سيتوز غيلقى ستا الدوز. دونك غادي نعاودو نرجعو هاد لا فونكسيون سي اش دو او اش سو لا فورم اش الديد سي او اش. وغيكون عنده شحال هاد المره من اتوم دو كربون 5 اتوم دو كربون. صافي مفهومه؟ واش ندوي مع الحيط. واش مفهوماش؟ واش كتسمعوا بعدا هادشي اللي قلت ولا كنهضر؟ وي وي معاك اسفي معاك. كتاخذوا دي نوت مرة عافاكم وعطيو واحد الغوتو واحد الفيدباك واحد انك تسمعوا ماشي صافي. دونك كنحاول نشوفوا اون اوتر باج كونسيرفي. نزيدو واحدة أخرى. دابا شنو قلنا؟ غيكون عندنا لا فونكسيون عنده سي ان اوز سي الدوز عنده لا فونكسيون دونك كتكون سي دو ليزون او فونك واحد الفونكسيون كربونيل مع هنا اش. هادي هي الفونكسيون الديد. كربون نيميرو 2 كربون نيميرو 3 كربون نيميرو 4 والكربون نيميرو 5. هنا عندنا CH2 OH. بما انه الديغليسيرالديد دونك هنا عنده OH هنا عنده H. اوبتيكمون اناكتيف هنا عنده OH هنا عنده H. بقى لينا هذا اللي قلنا ديال انه بنتوز باش كملنا 5. دونك هذا غيعطينا دو بوسيبيليتي حيت ما عندناش شي اوتر دوني اللي غتفيريفي لينا راه غتعطينا الاخرين. دونك اما بدل لا كولور يا اما في هذا الكربون نيميرو 2 هذا نيميرو 2 يا اما غتكون عندي او اش هنا اش ولا لوتر كا غتكون عندي هنا اش هذا اش حيت او كدير دوبل ليزون. صافي. دونك هادو هما البوسيبيليتي اللي عندي جوج ديال لي بوسيبيليتي. نكونوا هنا خدمنا التمرين. غيكونوا فيه دو بوسيبيليتي كتحطهم لي بجوج. دو بوسيبيليتي تحطهم بجوج. صافي زيد دابا نشوفوا شنو التمرين الاخر. ياك باقي معايا تمرين اخر هو التمرين قلتو التمرين الرابع ياك هادشي اللي قلتو في الفوق. دابا كاينين جوج جوج ياك الفوق ناخذ واش بغيتو ناخذ تمرين جوج ثلاثه ولا واحد واحد غنسمو دابا كان كوريكسيون ديال وي مزيان كان كوريكسيون ديال مزيان باش نحطو قدام الدروع ونحاول
ونديرهم باش انا باش نفس بغينا واحد بناتكم هزو شي بناتكم وزارة الصحة تعلن عن شفاء حالتين مصابتين بفيروس كورونا. شوف هذيك وشوف أشرف شاف ناس ما يبغيش يخدموا وي عرفتي شنو هو واحد من البروتين درنا السبت من الصمالي للبيبي شوف تدري فيها كمل معايا نخلي نمشي بحالي وتاخذ البروتين ديالك وتخدم انت مع شويه هذا هو المشكل هذا هو يخدموا وانت معك البروتين واش انت كنتي تحضر البروتين كلشي عندك دافي دابا انا كنت نبدا لك البروتين واش غندير شي كوبله ما باغا ماشي لا وقف هذاك الشيء حتى نكملوا حنا دابا شنو خدم معكم كاع ها شنو خدم معكم الصمالي يلا كملنا عندك الكروماتوغرافي وخدمنا على البروتين خدمنا على النظام بيتيديك وواحد ثاني دابا نكون نظام بيتيديك حنا نظام بيتيديك ديجا غنعلم دابا نكون هذه هذا فيه نجم وقال له فكر في الزفيف وقتها اخر واحد شنو دابا معكم شي جديد خالد واحد جديد شنو خدم إذا كنت وصلكم الرقم ديال الدوزاج هذاك الشيء نفس اللي خدم لكن كنت حضرت لا ما حضرت انت في يوتيوب كاملين كتشوف منه شنو نعطي عمليه دابا لا خدمنا على خدمنا باغ اكزومبل خدمنا شنو قول لي واش داري لما خدمنا على ما يناقض وين خدمنا الاسباراجين الثاني اللي فيها اسباراجين اسباراجين كاين تجمع على ديزاميناسيون ديال اسبارتيك الاسباراجين كتعطيهم شوف اخبار في اسبارتيك ما باش نكون نقول في اسبارتيك هذيك ديال حطيت سي او اش سي او او اش شنو اخر خدمنا خدمنا معكم شي واحد بازيك ولا خدمنا معنا هذيك شارجي نيجاتيفمون هذيك شارجي نيجاتيفمون هذيك اللي شكون ميتونين لا باش نفيد بدنا شارجي نيجاتيفمون صافي لا ولا ميديكاليز ياك لا ولا شي نقراو ولكن باغي هذوك كيفاش باغي ميديكاليز وي عرفت اخذت نروح نخلي شارجي هذيك كانت ان شاء الله عرفت وي تخدم هذا خدمه واحد هذاك كثير ولا ميتونين خيوني فونكسيون عنده فونكسيون اش عندك سيستين عنده فونكسيون اس اش ميتونين عنده سكري يحدد الخدمه كلها كلام انا باغي نعرف لا شارجي ديالو ولا باغي نعرف لا شارجي ديالو بينول اي دابا زيرو صافي ونحدد السي بي كا سير رياكسيون لقيت دونك ما حسيتيش فيه بي اش لا ما حسيتيش فيه بي اش اخذ دوكا كوم اكزومبل بين ليكم درتي داكشي بحال هذا ولا صافي ما درتش شي حاجه صافي داكشي كاع اللي يخدموا هو راه درناه حنا قبل كملنا الكور ديالو رجعوا ركز معنا السي زوين تبغي تبين ناس انا بس كاتو ما كنتش كتولي في انتري اش كتشوفي تيولوجي فريند عندي والله خرج في الجامعه تاعها تيولوجي سير نخدمو كاتر سير ولا دو بحال ما كاينش سير نخدمو كاتر الوغ قال تريولوزيت ار ابخي يدغو كروماتوغرافي il donne 3 tâches distinctes اشنو غنستافدو ان ديال لي اوز sont différents. Oui, trop différent. Donc, on a 3 tâches distinctes. Avec la liqueur de feeling, il donne une réaction négative. Oxydé par l'iode au milieu alcalin après méthylation à hydrolyse. Dans la structure de triolose. Alors, باش غادي نبداو اشنو غادي نحطو باش غادي نبداو احنا عارفين هاد ثلاثه الاوز ديفيرون galactose والجلوكوز والفركتوز شكون غنحطو الاول شكون غنحطو الثاني داكشي الياتوارمون ياك شنو نحطوهم الياتوارمون لا الجلاكتوز هو من الاول نيتك واش من نيتك الياتوارمون تنحسبوا بلا سبيطار غادي نعرفوا شكون يكون وي يلا لا صحيح سير كمل انا راه ما عارفاش بلا ما تديش لي ما كنتش كنحضر كمل راه عندك كوريكسيون كمل شويه باش واحد ناخذوا ايشونجيو الهضره تيك شنو غادي ندير دابا لا ليكور دو فيلينغ شنو كتعطينا هضرنا عليه رجعوا لا ليكور دو فيلينغ
درنا لا ليكور دو فيلينغ هنا إلا كان عندنا ان سيكر نون ريليكتور ne réagit pas avec la liqueur de feeling et avec l'iode. إلا كان غادي réagir مع la liqueur de feeling. Alors هنا شنو دار avec la liqueur de feeling il donne une réaction négative ما réagit. شنو عندنا un sucre qui est يلا عندنا un sucre qui est non réducteur. واش صوت مسموع؟ وي كنسمع. وهنا شنو قلنا لا فونكسيون ريدكتريس او اش دي كربون انوميريك بوتيت انوميريك قلنا هذا هو الكربون انوميريك بوتيت ليبر اونغاجي سي او اش دان كربون انوميريك اي ليبر اوروزيت اي دونك ريدكتور دونك وحنا كنعرفوا ان لو كربون انوميريك هو الكربون نيميرو 1 la liqueur de feeling donne une réaction qui est négative donc نستافدوا ان هذاك لو او اللي في الاخر اكستريميتي شنو عنده لا فونكسيون كاربونيل ديالو n'est pas libre. ما كنسمعش مزيان ولكن راه عقلت على هادشي اللي قلنا البارح ديالو كانت لا فونكسيون او اش ليبر كيكون ريدكتور الا كانت ماشي ليبر نو ريدكتور. دونك اشنو غادي نقولوا هنا في هاد الحاله avec la liqueur de feeling dans une réaction négative ça veut dire non réducteur. دونك شنو غادي نقول غادي نقولوا ان هذيك لا فونكسيون كاربونيل ديال سوا لو اوز سوا داك لو سيتوز سوا الالدوز الجليكوز وفريكتوز وكالاكتوز سوا يقدر يكون لينا في الاخر حيت الا عطيناهم ا بي سي باش يصبري galactose qui donne une liaison avec le carbone lourd. Carbone c'est جبنا انه شي يدير لنا ليزون مع كربون الاول منين جبنا حيت هو aldose. وي هو كيدير لنا ليزون باغ لو كربون ماشي كيدير لنا ليزون كون لو كربون فونكسيونيل ديالو هو الواحد والفريكتوز بما انه سيتوز كيكون الفونكسيونيل ديالو هو الثاني وي شنو التمرين الوغ دابا في الاخر يا اما يكون عندنا غليكوز ولا فريكتوز ولا كالاكتوز غير الاهم هو انه هذيك لا فونكسيون ديالو ما غاتكونش ليبر غتكون لي بشي حاجه غتكون تقدر بلا ليزون اوزيديك دايره مع ليزون اوزيديك مع اللي قبل منه الوغ نكمل il n'est pas oxydé par l'iode en milieu alcalin donc il n'est pas oxydé avec l'iode في milieu alcalin هذيك اللي هضرنا عليها قبل par l'iode فاش هضرنا على الرياكسيون دوكسيداسيون par méthode de transition ou halogène قلنا هاد le PR et le I كيكونوا juste pour les aldoses l'iode juste pour les aldoses donc في الاخر غادي يلقاو عنده واحد الالدوز هو قال لك نو رياجي با دونك في الاخر هذاك لو الدوز وهذاك لو الدوز عنده واحد فونكسيون كاربونيل كي ني با ليبر عنده واحد فونكسيون كاربونيل لي مفهوم
الوغ في الاخر شنو غادي نلقاو في الاخر؟ سوا يكون عندنا شنو يكون عندنا في الاخر؟ سوا يكون عندنا لو كالاكتوز ولا لو فريكتوز. الجليكوز. علاش الجليكوز علاش الجليكوز لا؟ حيت الا مشينا للميثيلاسيون كنلقاو عنده الجليكوز عنده جوج 3 4 تريميتيل. الكربون نيميرو 2 والكربون نيميرو 3 والنيميرو 4 كاين فيهم واحد جروبمون ميتيل سي اش 3. بالنسبه وي للكربون نيميرو والفريكتو والجلاكتوز. لا حنا دابا هضرين على الجليكوز علاش باش ما يكونش علاش الجليكوز ما غيكونش في اليسر في اخر واحد. هادشي اللي كنحاول نفسرو دابا. ما غاديش يكون اول واحد. لا ما غاديش يكون هو اول واحد على اليمين. واخا. فهمتي؟ مثلا الا حطينا ا بي عاد سي ما غيكونش الجليكوز في البوزيسيون سي وما غاديش يكون في علاش؟ البوزيسيون ا. هادشي اللي كنشرح دابا. ان الجليكوز شكون اللي عنده ميثيلاسيون؟ عنده ميثيلاسيون في جوج في الكربون 2 كاتبين تما 2 3 4 عنده ميثيل في جوج 3 و 4. دونك شنو البوزيسيون يبقاو عنده خاويين؟ هو الكربون نيميرو 1 والكربون نيميرو 5. بما انه هو جليكوز دونك عنده 6 ديال الكربون نيميرو 6 هذا بقاو خاويين. الكربون نيميرو 5 كنعرفوا انه كيدخل في البون اوكسيديك لو بون جليكوز اوكسيديك. على الانتيريور ديالو. دونك هو عنده جوج واحد وسيس. و6 1 و6 هذا عنده جوج. نمشيو دابا مثلا الفريكتوز والجلاكتوز. الفريكتوز شنو غنلقاو عنده اللي باقي خاوي؟ عنده الكربون 2 والكربون 5. و5. الكربون 5 داخل في البون اوكسيديك ديال الفريكتوز دونك بقى عنده واحد سي 2 لي ليبر ياك. نمشيو للجلاكتوز شنو بقى عنده الكربون نيميرو 1 ليبر والكربون نيميرو 5 اللي داخل في بون اوكسيديك تنبقى عنده 5 واحد. داخل يعني واحد. يعني هاد جوج غيكونوا دونك شكون اللي يقدر يكون الوسط. الوسط؟ الوسط غادي يكون الجلوكوز. الجليكوز سي بون. دونك عندنا وي. بوسيبيليتي يا اما يكون جليكوز يا اما يكون جلاكتوز جليكوز فريكتوز ولا ولا يكون فريكتوز جلوكوز جلاكتوز. صافي هذا هو التمرين. كونوا هكا جاوبنا على التمرين. صافي. دابا الفريكتوز هذاك الفريكتوز باش غادي يكون لي مع الجليكوز الا بدينا به هو الاول. الفريكتوز داير ليزون بالكربون ثاني. 2 وي. وغيكون الجليكوز لي مع الجلاكتوز باش داير ليزون مع الجليكوز الجلاكتوز بسي 1. وي. دونك بقات الجليكوز يا اما يدير ان الاوس لا حاجه لا غادي يديرها مع حيت اوتوماتيكمون الجلاكتوز عنده دونك ما يمكنش يدير ليزون بالكربون الاول. لا حيت لو اوس اللي كيكون على اليمين ديما تيدير ليزون مع كيبدا بليزون بالكربون نيميرو 1 ضروري. اصلا ديما خصنا نبداو بالجلاكتوز الكربون حيت نيميرو هو اللي بالكربون فونكسيونيل. وي حيت هو اللي خصو يكون. دونك الجليكوز غيدير ليزون مع الجلاكتوز باغ سي 1 وبقات لي قبيله واحد السي 6 هو اللي غيدير بها ليزون مع الفريكتوز من الجهه ديال ما يمكنش نبداو بالفريكتوز حيت هو كان قال لنا في لاسيرانس ديما كنبداو لاشين بلي غيدير لنا اون ليزون بالكربون نيميرو 1 بالكربون فونكسيونيل. لا سمعي راه هذه اللي جاوبتك دابا عليها ودازت دقيق بالكربون فونكسيونيل. بالنسبه وي الكربون فونكسيونيل ديالهم لي الدوز سي 1. دونك هذاك الالدوز اللي غيكون على الاول اللي غيتحط هو الاول غيدير ليا ليزون باغ سي 1. وإلا ما كانش الدوز اللي غيتحط الاول كان سيتوز اللي غيتحط غيدير ليا بالسي 2 بالفونكسيونيل ديالي. فهمت. انا عند بالي خصنا ديما نبداو بالالدوز. لا صافي. لا راه عرفت لا ديفيرونس بيناتهم بجوج. بلي بدينا بالاول غنشوفوا ان كربون فونكسيونيل غادي يكون دير ليزون. صافي هذا هو الجواب. بما انه نون ريديكتور
اشنو غنحطوا ليه في الاخر في السميه ان اوز النومنكلاتور ياك. ما سمعتش شنو. بما انه نون ريديكتور اش نحطوا ليه اوزيد في الاخر. السميه هذا اللي بدينا مثلا بالفريكتوز اش غنعطيو دي فريكتو فيرانوزيل 2,6 دي فيرانوزيل 1,1 دي غالاكتيرانوزيد. حيت علاش نون ريديكتور؟ حيت دار لينا رياكسيون نيجاتيف مع الفيلينغ ومع اليود.